شايفين العجينة ما عم تقطع، كتير كويسة كتير حلوة، عم تقرش قرش. وهي كنافة جاهزة. هون عندي كاسة مي، كاسة وربع طحين. إذا بدكم تضيفوا نشا بتنقصوا معلقة طحين، بتحطوا بدالها معلقة نشا. باخد هون معلقة قطر، هذا قطر يكون شوي تقيل ما يكون خفيف. معلقة زيت نباتي. وهلا بنزل بالطحين. طبعا فيكم تستعملوا عجان على مضرب الكف، او فيكم تستعملوا مضرب عادي، مضرب كهرباء عادي، او محضرة الطعام خلاط. انا راح اشتغل على المكسر. اضربهم مع بعض كتير منيح. هلا في نقطة كتير مهمة، مدة الضرب دقيقة دقيقتين بس يتجانسوا، لا، مدة الضرب كل ما كانت اطول افضل. يعني هلا نضربهم مبدئيا 5 دقائق. بسم الله. شايفين هلا بعد ما ضربتهم 5 دقائق، هلا بنضيف رشة ملح، ربع معلقة صغيرة. بلزمني سمنة، احنا بالشتاء اكيد راح تكون سمنة جمدانة، لذلك انا سيحتها. شايفين معلقة سمنة. السمنة بتعطيها طيابة، بتطلع العجينة كتير طيبة. بس انتبهوا ما تحطوا السمنة جمدانة، لانه بتضر العجينة ما بتفيدها بهداك الوقت. بالنسبة للنشا، فانا تواصلت مباشرة مع صاحبي حبيبنا اللزم، صاحب معمل الكنافة بالشام، كنافة بكري فريق، فما بيضيفوا نشا عجينة الكنافة، ما بيضيفوا نشا. النشا بتخلي العجين يقطع، إلا إذا كان طحينكم مثلا طحين بقلاوة، طحين بقلاوة 100% عرقه شديد، ممكن تضيفوا نشا. بس نحن عم نعطي وصفة منزلية، ففي السوبر ماركت ممكن ما توفر طحين البقلاوة، لذلك ما بضيف نشا. هلا برجع بضربهم كمان 5 دقائق وبرجع. هلا بعد ما ضربتها كمان 5 دقائق، شايفين القوام؟ يعني قوام هو عجين بس عجينة سائلة، ما بصير يكون كتير مريء. شايفين؟ ما لازم انه فورا تسحب من على الاصبع، لازم تبقى بهذا الشكل. هلا باخذ قنينة فاضية نظيفة وقمع، بلزمني مصفية ناعمة من خل، بصفي الخليط مباشرة. التصفية كتير ضرورية، بكل ما كان المنخل أنعم أفضل. باخد غطا القنينة بواسطة إبرة أو دبوس، بعمل فيه ثقوب. شايفين بثقب من جوا لبرا، من جوا لبرا. بعمل فيه 4 أو 5 ثقوب بهذا الشكل. هن هدول القنينة تبعات المي يكون بلاستيكون ضعيف، يعني بنثقبه بدون ما نحمي الدبوس أو الإبرة. شايفين بهذا الشكل. بسكر الغطا كتير منيح، وبحمي مقلاية تيفال أو جرانيت، بشغل عليها النار. هلا بالنسبة للصب، شايفين مقلاية جرانيت، كل ما كانت كبيرة أفضل. بنرج القنينة، بنسمي بالرحمن وبنصب. بسم الله. بنوطي إيدنا. شايفين العجينة ما عم تقطع، كتير كويسة كتير حلوة. ضروري جدا تكون إيدكم واطية ما تعلوها بهذا الشكل. شايفين هلا بصير بيطلع منها بخار، بخار شوي كثيف، استناه شوي ليخف البخار، وبتشوفوا بتلاحظوا العجينة بتتحرك مثل هيك، ترتفع شوي، هون انه استوت. شايفين بهذا الشكل. بس خف البخار، طلع البخار، بنشيل العجينة. شايفين ما بتلزق، هي تنشال معنا بكل سهولة بهذا الشكل. شايفين ما أحلاها؟ هي عم نشتغل شغل منزلي، ما نحطها فوق بعضها، نحطها جنب بعضها مشان ما ترطب. شايفين بنفتح هونيك جنب بعض. ممكن تحطوا فوطة قماش أو منشفة تحطوا عليها مشان تسحب منها رطوبة، وبعد ربع ساعة مثلا نص ساعة ممكن نطبقها فوق بعضها، ما في أي مشكلة. بالمناسبة أنا اشتغلت
كمية صغيرة لأنه أنا ما بحتاج هي العجينة إنه أشتغل عندي. أنا عندي الفريزة مليانة عجينة كنافة، بس أنا على طلبكم اشتغلتها. يعني هي أقل كمية ممكن واحد يشتغلها. هلا رح أصب وحدة وإيدي عالية كمان. ها رجيت القنينة عادي، بس شو معلي إيدي. شايفين إذا معلي إيدي كلها قطعت. لذلك لازم تكون إيدنا واطية. هلا مثل هاي ما بتشتغل، ما بتصير هاي. لذلك وطوا إيدكم وقت الصب. بعد ما خلصت صب هي 200 جرام. شايفين؟ انتوا هون بتحسبوا حسابكم كم كاسة طحين تعملوا. هي واحد. اثنين، المعمل في مادتين بستعملهم نحن ما متوفرات عنا. في مادة حافظة اسمها صوديوم ميتا بيسيفليت. هي بحيث تحفظ الكنافة بدون براد. ممكن تحفظوها اسبوع، تحفظها. الفريزر بتنحفظ شهور. هون نحن بدنا نستخدمها خلال يوم والتاني. هي ما فيها مادة حافظة. في مادة تانية طبعا حتى صاحبي ما اعطاني اياها لانه هي اسرار مصلحة. بس هذيك وظيفتها، هن بيستعملوا كمية المي اقل من هي، بتلاقوا عجينتهم اسمك، بس مع ذلك تنزل من الفتحات. هي هذيك المادة وظيفتها ان تساعد بنزول العجين. وهذيك من اسرار المعامل ما بيعطوها لحدا، لانه هو ما اعطاني اياها. هلا تذكرت ليش، لانه بيعرفني انا اذا عندي معلومه ما راح اخبيها عنكم، فما اعطاني اياها لانه متاكد انه راح احكيها. هلا هاي بدنا نعمل صينيه صغيره نفرجيكم كيف تطلع. هاي عنا صينيه كنافه. ناخذ سمنه، مقدار معلقه سمنه، ندهنها بنوزعها كتير منيح. شايفين السمنه لو كترت ما بأثر. بناخذ من هاي الكنافه التازاي الفريش، ممكن نمدها بهذا الشكل. شايفين؟ هلا هاي تازاي لا بدها لا ترطيب ولا بدها اي شيء، مباشرة نشتغل فيها هيك. بدي احكيكم شغلة بصراحة، العدة تلتين مع المية. فالكنافة اللي بنشوفها بالاسواق او الكنافة السورية بالذات، طلعوا خيطها رفيع بتشهي القلب، فهي موضوع عدة. لذلك المتوفرة عنده الكنافة الجاهزة، نصيحة مني ما يشتغلها في البيت. هلا هي كعجينة طيبة، بس مستحيل تطلع معنا رفيعة مثل الكنافة السورية. نعمل لها تكبيسة بحيث يبين معنا إذا في مكان فاضي نعبيه كنافة. بس تأكدنا ما في فراغات، هون فينا نحط حشوة فستق حلبي مثلا، أو فيكم تحشوها قشطة، ما في مشكلة. نغطيها بكنافة. سيحت سمنة، بصب عليها سمنة. هلا هاي العجينة اللي حضرتها شايفين طلعت صينية واحدة. وبالنسبة للسمنة كتروه ما في مشكلة، بتتصفى. كتروه بتتصفى أحسن ما تقلله ترتدع أو تحترق. هلا بعد ما صبينا عليها السمنة بنكبسها. شايفين بالإيد، ما في داعي لا كيس ولا شيء. كبسها بهذا الشكل، بننتقل على الغاز ونقليه. هلا بنشوف كيف نقليه. شايفين أكابر النار تحت الوسط، بلزمنا بانسة، نستمر هيك بالتدوير. شايفين هنضل ندورها، ما بصير نثبتها على مكان واحد تحترق. هيك بندورها لوقت ما هلا شو تعطينا لون من الأطراف، ونشوفها شوي صغرت. هون هذا الطرف عنا استوى جاهز. نقل بقى بنسوي الوجه الثاني أو الجهة الثانية. فين الأطراف شلون أخذت لون ذهبي؟ هون هذا دليل إنه استوت الجهة هي استوت.
فيكم انتو مشان تتأكدوا ترفعوها تشوفوا لونها، اذا ناسبكم نقلبه، ما ناسبكم تعيفوها كمان مثلا دقيقة دقيقتين. هلا بصفي شوي من السمنة، مو شرط اصفيها كلها مشان لما اقلبه ما تكب معي السمنة. شايفين صفيت منها شوي وبقلبه. شايفين ما احلاها. هلا هاي السمنة برجع بصبها هيك على الداير وبقلي الجهة التانية. لما اطمنت عليها انه اخذت لون هلا بنصفيها. هلا هون اذا بتصفوها منيح افضل ما يضل فيها سمنة. هاي صفيتها من السمنة، لازم يكون عندي قطر، وهي القطر بسم الله. شايفين بلش يطلع الصوت الحلو، الموسيقى الحلوة هاي. بتكتروا بتقللوا على كيفكم. هلا مقطعها بسم الله. شايفين الكنافة أطيب شي بالفستق، يعني مشان ما نلف وندور زيادة. بسم الله الرحمن الرحيم. لا بأس فيها طيبة، بس ما هي أفضل شي. يعني إذا متوفرة عندكم عجينة الكنافة جاهزة بالسوق خدوها أفضل من هاي. بس إذا ما هي متوفرة مثل بأوروبا، أنا أكيد طلبوا مني الوصفة بأوروبا ما عندهم عجينة كنافة فمضطرين على هاي. لا بأس فيها، مو إنه ما هي طيبة، طيبة بس هذيك أطيب، تطلع أطيب. ليش؟ لأنه خيطها رفيع وبتعطي قرشة أفضل. لا تنسونا من التفاعل على الفيديو والاشتراك في القناة. بشوفكم بوصفة جديدة. سلامات.